تعالي اقولك ازاي شويت الفراخ في الفرن على البرطمان عشان يطلع بالجمال اللي انتم شايفينه ده. الاول بالنسبه للتتبيله نحط علبه من الزبادي وعليها معلقه الا ربع من صلصه الطماطم، وكمان نص معلقه من هريسه الشطه، ممكن تزيد عن كده لو انتوا عايزينها سبايسي اكتر. كمان نص معلقه من الثوم المفروم والتوابل، معلقه من الملح والفلفل الاسود ورشه من القرفه ومعلقه من بهارات الفراخ ومن البابريكا المدخنة ومعلقة من الزنجبيل المطحون، وممكن لو في فريش يكون أحسن، ونص عصير ليمونة وحوالي 3 أو 4 معالق من الزيت ومعلقة من العسل أو ممكن بدلها سكر، وآخر حاجة شوية من الزعتر، ونمكس كل دول مع بعض. ونجيب الفرخة طبعا نضيفة ومغسولة، هنضيف ليها التوابل دي كلها، ونغطي بيها الفرخة من جوه ومن بره ومن تحت الجلد ومن كل حتة، ونسيبها بقى تتبل قدر المستطاع، يعني معاكي لحد ليلة كاملة ممكن تسيبيها تتبل طبعا جوه التلاجة لو هتفضل ليلة كاملة. وبعد كده عشان التسوية هنجيب صينية وهنضيف في الصينية دي برطمان اللي هما بيكونوا بتوع السمنة او المخلل او اي حاجة زي اللي انت شايفاه ده، المهم. وهضيف جوه البرطمان شرايح من الليمون وعيدان من الزعتر، وكمان بره في الصينية هضيف شرايح من الليمون وزعتر، وهحط ميه سخنه جوه البرطمان ده، وهلبس البرطمان ده الفرخه زي ما انتي شايفه كده. وهضيف كمان في الصينيه في الصين من الحبهان وكمان كام ورقه من اللورة، وهضيف ميه فيها لحد الربع تقريبا، وبرده في البرطمان كانت لحد ربع. وده بيكون شكل الفرخه من ورا، بنكتف الجناحات بتاعتها كده زي ما انتي شايفه. بعد كده هناخدها ندخلها الفرن ونحطها على اول رف من تحت بعد الصاجة على طول، بحيث تكون بعيدة قدر المستطاع عن الشواية. هشغل الفرن من تحت على درجة حرارة 200 لمدة 45 دقيقة واسيبها تستوي. وبعد كده في الاخر خالص هيبقى شكلها زي ما انت شايفة. في الوقت ده بقى وبعد ال45 دقيقة هطفي النار من تحت وهولع بس الشواية علشان تاخد وش بس ايه للاماكن القريبة من الشواية، يعني تقريبا 5 دقايق بس. وبس كده، بعد كده هتكون جاهزة معاكي. قدميها بقى زي ما انت عايزة، ممكن تقدميها سليمة، ممكن تقطعيها، تقدميها مربعة زي ما انا مقدماها، زي ما انت حابة. المهم جربوا التتبيلة دي مع طريقة التسوية دي، حلوة جدا وان شاء الله هتعجبكم. وما تنسوش تعملوا لي لايك وتتابعوني لو الوصفة دي عجبتكم. انا سارة هلال بقدم وصفات، خدوا لفة كده في الحساب بتاعي ان شاء الله تعجبكم وصفاتي، واشوفكم في وصفة جديدة. باي باي.